السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميز في الفيديو الجديد، فيديو رقم 10 بارتي 10 من سلسلة شروحات المادة ديال لا ماركتينغ دو باز الخاصة بالسيمستر 3. إن شاء الله في هذا الفيديو اليوم غنبداو شابتر جديد في الكور اللي هو الماركتينغ ميكس، اللي ما يسمى أيضا بالماركتينغ أوبيراسيونيل ولا البوليتيك دو 4 بي. دونك لو ماركتينغ ميكس نشرحوا أول حاجة définition شنو كنعنيو بالماركتينغ ميكس ولا ماركتينغ اوبيراسيونيل. دونك le marketing stratégique basé sur des études du marché fixe d'abord une orientation globale et des objectifs à atteindre pour une entreprise, une marque ou une gamme de produits. Donc في les vidéos اللي ديجا شفنا la marketing stratégique، هذيك السيغمونطاسيون السيبلاج والبوزيسيونمون، هذاك الماركتينغ استراتيجيك. شفنا هذا الماركتينغ استراتيجيك باش نقدر نديرو واحد السيغمونطاسيون والسيبلاج والبوزيسيونمون ضروري خاصنا نديرو واحد الدياغنوستيك ماركتينغ، يعني دياغنوستيك اكسترن ودياغنوستيك انترن، يعني نديرو واحد ليتود دو مارشي ابري كنديرو واحد الفيكساسيون دي زوبجيكتيف pour atteindre soit par le produit de l'entreprise ou les marques ou les gammes, etc. Donc ensuite le marketing opérationnel met en œuvre différentes techniques concrètes destinées à remplir ces objectifs. Donc le marketing stratégique can fixe les objectifs de l'entreprise en termes de marketing. Donc le marketing opérationnel هو كنديرو l'exécution ديال هاد لي استراتيجي ديال الماركتينغ استراتيجيك، هادوك لي استراتيجي ولا هادوك لي زوبجيكتيف اللي فيكسينا في الماركتينغ استراتيجيك كنجيو في الماركتينغ اوبيراسيونيل باش ندير لهم ليكزيكسيون يعني التنفيذ. دونك لو ماركتينغ اوبيراسيونيل se sert du remontée terrain issu de la force de vente pour s'adapter au marché et à la clientèle. Il se décline donc à court et à moyen terme. Donc le marketing stratégique كتكون long terme، le marketing opérationnel كتكون court et moyen terme. Donc في الماركتينغ opérationnel هادوك لي استراتيجي وهادوك لي بلانيفيكاسيون يعني السيغمونطاسيون السيبلاج بوزيسيونمون، هادوك لي استراتيجي اللي درنا pour forcer les ventes ou pour attirer le client ولا stimuler les clients كنجيو كنديرهم ليكزيكسيون ديالهم، يعني كنديروا التطبيق ديال هادوك لي استراتيجي هادوك لي مويان اللي قلنا خصنا نستعملوا pour attirer le client et forcer de vente de l'entreprise، يعني باش l'entreprise انها ممكن انها تسوق لو برودوي ديالها. Donc on retrouve 4 leviers principaux de le marketing opérationnel. Donc le marketing opérationnel كنلقاو 4 politiques اللي كتعمل l'entreprise هما يسمى les 4 P، les politiques 4 P. عندنا products اللي هو produit، price prix، place distribution and promotion communication. Donc عندنا les 4 P شنو كان بهم؟ produit prix distribution et promotion. Donc هادو هما les politiques de 4 P اللي هما كنسميوهم لا ماركتينغ ميكس ولا لو ميكس ماركتينغ. حيت كاينه واحد الماركتينغ ميكس هي واحد لو ميكس اونتر لي 4 بوليتيك، يعني هاد لي بوليتيك لي ماركتينغ اوبيراسيونيل هاد ليكزيكسيون ديال الاستراتيجي كيطبق على البرودوي، كيطبق على البري، كيطبق على لا ديستريبيسيون، كيطبق على لا كونسوماسيون. دونك ها هما هذا واحد طابلو ريزومي ليهم. دونك شنو هما البرودوي لا برودكت؟ دونك كنشوفوا لا كاليتي، les caractéristiques, le style, l'emballage, l'assortiment, la taille, la marque et la garantie. Pour les prix, price, politique de rabais et discount, et toutes les réductions, soit commerciales, financières, les prix de crédit, les tarifs, les remises, les conditions de paiement, conditions de crédit. Nous كنتكلموا على l'opérationnel. دابا كنتكلموا على البرودوي راه كنديروا لوبيراسيون ليكزيكسيون على لا كاليتي على لي كاركتيرستيك على لو ستيل على لومبالاج على الاسورتيمون لا تاي لا مارك لا غارونتي. Pour les prix, la politique de rabais et discount باش نالتيري لو كليون، مثلا نعطيه دي ريدكسيون كوميرسيال ريدكسيون فورس باغ دي كريدي، نقول ليه غير ابخي خلصني لي طاريف يعني نقص لي بري لو روميز، مثلا الا شريتي واحد لا كونتيتي غروند كبيره كنعطيك واحد لا كونتيتي غراتويتمون. لي كونديسيون دو بايمون الطريقه باش تخلص، مثلا كنديروا تسهيلات في البايمون، لي كونديسيون دو كريدي تسهيلات في الكريدي. pour la promotion la communication يعني promotion communication يعني كيفاش التواصل مع لو كليون،
Donc on a la publicité, les forces de vente, les promotions, donc les promos اللي كيديروا بحال اللي كتشوفهم في التلفازه لي برومو ديال لي سوسيتي دو télécommunication, الاشعارات, publicité, etc. Le parrainage et événements, les événements, publicité gratuite, le marketing direct يعني ديريكتومون كنمشي عند لو كليون. ريلاسيون بيبليك دوك العلاقات العامه مع لي كليون. مثلا كنجي واحد الابتسامه، كتجيب واحد الشخص الكليون كيجي كتلقى تستقبلو واحد الطريقه اللي مزيانه، هادشي كتحل ليه الشهيه انه يشري من عندك. سبونسورينغ اي ميسينا. دونك ابري البلاص اي ديستريبيسيون. دونك لي بلاص ديستريبيسيون يعني الكانون دو فونت، قنوات ديال البيع، لوجيستيك، لي مويان دو ترونسبور، لي فونت، le marchandising, zone de chalandise, le poste, le stock et entrepôt. Donc هادو هما هاد لي بوليتيكات. ابخي راه غنشرح لكم اون ديتاي شاك بوليتيك. دابا نبداو بلا بوليتيك دو برودوي، لا برودكت. اول حاجه نبداو بها هي لا نيسونس دان برودوي، لا نيسونس ديال برودوي. دونك لي برودوي عندنا البرودوي سنترال، برودوي فورميل اي برودوي جلوبال. Le produit central, c'est l'idée qu'on le veut associer au produit. Par exemple, le contexte est associé à l'idée de minceur. يعني le produit central هو هذيك الفكرة اللي كنبغيو نعطوها للبرودوي. البرودوي سنترال ديك الفكرة اللي كنبغيو نعطوها لواحد البرودوي واحد. دونك هو هذاك البرودوي سنترال، يعني هذا البرودوي شنو هو هذاك لو ميليو سنترال اللي كينتمي ليه. ايضا عندنا لو برودوي فورميل. لو برودوي فورميل لا ديسكريبسيون دي برودوي، لا كولور، لا تاي. برودوي فورميل هو داك الوصف ديال البرودوي، مثلا لا كولور ديالو، اللون ديالو، لا تاي ديالو، اكسيتيرا، لا كاليتي ديالو، اكسيتيرا. دونك عندنا ايضا البرودوي جلوبال. Le produit global هو tous les services qui peuvent être ajoutés au produit. Et جميع les services donc الخدمات اللي ممكن ان نضيفوها للبرودوي. Par exemple, lors de l'achat d'une voiture, la garantie sera ajoutée, le type de financement possible également, etc. يعني هادو هذه لي بوليتيك كنخدموا مثلا على البرودوي سنترال. كنقول برودوي سنترال، برودوي فورميل، برودوي جلوبال. يعني برودوي جلوبال مثلا كتشري انت مثلا واحد الفواتور كيعطوك دي سيرفيس، مثلا كيعطوك الكارانتي، مثلا كيعطوك مثلا شريتي واحد لا ماشين باغ اكزومبل ولا شي اله ولا شي حاجه كتشريها كيدير لك مثلا سيرفيس ابري فونت، مثلا ديبلاسمون، لانستالاسيون. هادو لي برودوي جلوبال داخلين في البرودوي. دابا غنشوفوا لي زيليمون d'identification. Les éléments d'identification. Un produit est identifié grâce à sa marque, son logo, son nom. كيفاش كنيدونتيفي واحد البرودوي؟ كيفاش كنعرفو بلا مارك ديالو، باللوغو ديالو، داك الشعار، بالنون ديال السميه ديالو. باغ اكزومبل ان برودوي ابل، son nom sera iPhone S5. Sa marque, nom de fabrication Apple, et son logo, symbole représentant la marque, sera une pomme croquée. هذيك البوم كروكي ديال ابل، ديك التفاحه المعضوضه، بوم كروكي ديال ابل. دونك هادو هما لي زيليمون باش كنيدونتيفي واحد البرودوي. كنيدونتيفي لا مارك ديالو، باللوغو ديالو، بالنون ديالو. مثلا لا مارك، مثلا ان برودوي ابل، شنو هو لا مارك ديالو؟ لونو ديالو ايفون 5، هذا التسميه. لا مارك ديالو هو نو دو فابريكون اللي هو ابل، اي سون لوغو هو ديك الرمز ديال سميتو ديال الشعار ديال لونتربريز ديال ابل. Un produit se reconnaît également à son design, à ses couleurs. Lorsque le client verra une barre de chocolat avec emballage vélo, il pensera au chocolat Milka. يعني البرودوي ايضا كتعرف بلا ديزاين ديالو، داك الشكل ديالو، مثلا لي كولور ديالو. مثلا واحد الكليون ملي كيشوف مثلا واحد الشوكولا افيك دو زومبالاج فيولي، هذاك الغطاء ديالو بشكل ديال فيولي، فاش كيفكر في لو شوكولا دو ميلكا، واحد النوع ديال الشوكولا ميلكا. D'abord, je vois la classification. La classification, cet aspect est important car elle permet de savoir à qui le produit est vendu. Classification. يعني هذه الكلاسيفيكاسيون راه مهمة باش نعرفوا لمن غنبيعوا لو برودوي. Par exemple, les biens de consommation durable ou non durable visent surtout les particuliers, tandis que
pour les biens de production comme des matières premières, des fournitures, des biens, des équipements ou des produits semi-finis ciblent les entreprises. هنا الكلاسيفيكاسيون ديال لي برودوي كاين مثلا des biens, des produits durables et des produits non durables, des produits de consommation et des produits de production. مثلا مزيان كلاسيفي البرودوي باش نعرفوا من عادي نوجهوا هذا البرودوي هذا. باغ اكزومبل الا كان برودوي دو ماتيير بروميير راه ديريكتومون غادي يمشي لي زونتربريز هما اللي كيخدموا بالماتيير بروميير. الا كان باغ اكزومبل برودوي دو كونسوماسيون دورابل دونك هذا بور لي بارتيكولي مثلا اون فواتور ولا شي حاجه واحد لا ماشين اكسيتيرا. الا كان نون دورابل اوسي غيمشي للبارتيكول. دونك هادو هما لا كلاسيفيكاسيون. لا كلاسيفيكاسيون راه مهمه بور لو برودوي. هادشي كيساهم لك في البيع ديالو. دونك ابخي نشوفوا لي غام. Les gammes, cet aspect inclut toutes les dérivés des produits. Les gammes, toutes les dérivés, les اشتقاقات ديال البرودوي، ديك المشتقات اللي كنشتقوها من البرودوي. Par exemple, une gamme de shampoing peut être conçue pour des cheveux secs, frisés, crêpés, etc. La gamme, شنو هي لا gamme؟ هي ما كنلقاو واحد البرودوي كنلقاو عنده plusieurs gammes. برودوي مثلا الشامبوان. شامبوان كنلقاو plusieurs gammes. ها الشامبوان ديال les cheveux secs هذه gamme. Le shampoing de cheveux frisés a des gammes. Le shampoing de cheveux crêpés a des gammes, etc. Donc, les gammes. D'abord, on voit le cycle de vie de produit. D'abord, un produit a deux cycles de vie ديالو. عنده واحد المدة ديال الحياة ديالو. أول حاجة عندنا le lancement. Le lancement, lors du lancement, les ventes sont faibles. Les produits est peu, voire pas du tout rentable. Il n'y a aucune concurrence. L'objectif du marketing est de faire connaître le produit en faisant de la publicité, en faisant des essais et des améliorations. Donc, un produit عنده واحد cycle de vie. Donc, كيمر بأربعة ديال المراحل. Le lancement, la croissance et la maturité. Le lancement, la croissance et la maturité. Donc, هنا هذا برودوي. أي برودوي السيكل دو في ديال البرودوي كيمر أربعة ديال المراحل. دونك عندنا 4 étapes. دونك هادي le lancement, la croissance, la maturité et le déclin. دونك هادي هي الإيتاب الأولى. الإيتاب الثانية، الإيتاب الثالثة، et enfin l'étape الرابعة. Donc l'étape الأولى هي la croissance. Donc عفوا le lancement. يلا كيخرج لو برودوي. دونك ملي يلا كيخرج لو برودوي راه كنلقاو لي فونت يكونوا فيبل. لي فونت الحجم ديال المبيعات كيكون فيبل. و لي برودوي كيكون قليل. البرودوي كيكون قليل وحتى البري ديالو كيكون طالع حيت البرودوي كيكون قليل دونك لي كيكونوا طالعين البري ديالو كيكون طالع وكيكون موان غونطابل ما كيكونش مربح بور لونتربريز وما كتكونش لا كونكورونس يلاه البرودوي بان. دونك شنو هو الاوبجيكتيف ديال لا ماركتينغ ميكس في هذه الحاله هذه؟ الاوبجيكتيف ديال لا ماركتينغ ميكس هو اننا كيفاش ممكن ان نعرفوا بهذا لو برودوي. نعرفوا بهذا البرودوي يعني نعرفوا بهذا البرودوي باغ لي بيبليسيتي يلاه ويلاه بان في السوق. دونك خصنا نعرفوا به، خصنا نعرفوا الكليان هذا البرودوي. دونك هادشي عنده علاقه بالماركتينغ. الماركتينغ يعني غنديروا دي بيبليسيتي en faisant des essais pour améliorer هذا البرودوي حيت حجم المبيعات ديالو ناقص. دونك هذا في لونسمون. دوزيام ايتاب هي لا كرواسونس. في لا كرواسونس يلاه دوك الحجم ديال المبيعات ماشي كيتزاد كيكون واحد لا بروغريسمون دو فونت. لو برودوي دوفيان رونطابل. البرودوي تزيد في المبيعات ديالو كيتزاد في الارباح ديالو او لا كونكورونس كومونس ا اتر بريزون كتكون واحد المنافسه في لو مارشي. دونك هنايا لو بيت et de s'imposer par rapport à la concurrence en se différenciant par la marque, les options et le prix. Donc هنا كتكون المنافسه. دونك في هذا لو كا هادي خصنا نحاولوا اننا نتغلبوا على لي كونكورون ديالنا، نتغلبوا على المنافسين ديالنا باغ لا ماركتينغ ميكس. يعني كنركزوا على لا مارك ديالنا، ديفيرونسياسيون دو مارك
les options d'achat, maintenant les remises, les rabais, les réductions, etc., les paiements, les moyens de paiement, etc., حتى les prix كيكون واحد البري اللي ممكن يجيب الكليون يكون احسن من لي كونكورون ديالنا. دونك troisième étape كتكون فيها la maturité. Pour la maturité يعني النضج، المرحله ديال النضج ديال البرودوي. Les ventes et la rentabilité sont au maximum. يعني les ventes وهذوك لي rentabilité. Les ventes حجم المبيعات ديال البرودوي. دونك لي فونت لو رونتابيليتي ديال البرودوي يعني حجم المبيعات والمردوديه الربح اللي كنربحوا من البرودوي كتكون او ماكسيموم اي لا كونكورونس اي ايتابلي. المهم تغلبنا على هذيك لا كونكورونس. لو بيت اي دو ريستي دون سيت بيريود اون فيديليزون لو برودوي اون لينوفون. يعني باش نبقاو في هذه المرحله ديال لا ماتوريتي خاصنا نخلوا هذا البرودوي يكون فيديل، يعني يكون هذوك لي كليون يكونوا ساتيسفي من هذا البرودوي هذا. وخاصنا ايضا نديروا لينوفاسيون، التجديد ديال البرودوي، حيت الا ما درناش لينوفاسيون البرودوي شيوقع عليه ديكلا. هو هذاك الشيء اللي كيوقع في كاتريام ايتاب هو لو ديكلا، يعني تدهور لو ديكلا ديال البرودوي. لي فونت سون اون بيس، حجم المبيعات ماشي كينقص. انسي كو لا رونتابيليتي كينقص. سوا il faut arrêter le produit. دونك في هذه المرحله هذا خصنا نوقفوا الانتاج ديال البرودوي، سوا لو رولونسي ولا نعوضوه بواحد البرودوي اخر. هذه السيكل دو في دو برودوي. قلنا المرحله الاولى كتكون لو لونسمون كيكون الحجم ديال المبيعات الى رونتابيليتي ديال البرودوي كتكون فيبل. دونك لا كونكورونس ما كتكونش، وحتى البري ديالو كيكون طالع شي شويه. علاش؟ لان لي كو دو برودكسيون كيكون طالعين. دونك قلنا هنا خاصنا لا ماركتينغ، ندخلوا بلا ماركتينغ اون فوزو لا بوبليسيتي. خاصنا نديروا لا بوبليسيتي باش نعرفوا بالبرودوي ديالو و بلي كاركتيرستيك ديالو، بالمزايا ديالو. دونك دوزيام ايتاب هي لا كروسونس. كنلاحظوا بان لي فونت اي لا رونتابيليتي ماشيو كتحسن، ماشيو كتزيد. و اوستي كتظهر لنا لا كونكورونس، كتبان لنا لا كونكورونس. دونك هنايا خاصنا نحاولوا ان نديروا واحد لا ديفيرونسياسيون دو مارك ديال لي زوبسيون ديال لو بري. يعني خاصنا نحاولوا ناتيري لو كليون، حيت المنافسه كتكون. يعني نديروا واحد لا بوبليسيتي، نديروا واحد لا ديفيرونسياسيون ديال لا مارك، نديروا واحد لي زوبسيون داشا، مثلا لي فاسيليتي دو بايمون، لي غابي، لي روميز، لي سكونت اكسيتيرا. المرحله الثالثه كيكون عندنا لا ماتوريتي، كنلاحظوا فيها واحد الاستقرار ديال لو برودوي. يعني لي فونت اي لا رونتابيليتي كتوصل للماكسيموم، يعني الحجم ديال المبيعات والمردوديه كتوصل للماكسيموم. في هذه الحاله كيكون هذيك لا كونكورونس تغلبنا على لا كونكورونس، يعني كنحققوا واحد الارباح نبدو. دابا الاوبجيكتيف ديال هنا ديال الماركتينغ هو اننا خصنا نحافظوا على هذا المستوى ديال المبيعات. دونك باش عن طريق لا فيديليتي نخلوا هاد الكليون يكونوا فيديل، يعني الكليون يحسوا بالوفاء من هذا البرودوي هذا، يعني يثقوا فيه، يعني نزيدوا الثقه ديال لي برودوي. وخاصنا ضروري نديروا لينوفاسيون. مثلا هذا البرودوي هذا نحاول اني ندير واحد الانوفاسيون فيه، يعني ندير دي زوبسيون فيه اللي ممكن انها تزيدنا فيه. المرحله الثالثه المرحله الرابعه هو لو ديكلان هو الموت ديال البرودوي، يعني كنتخلوا على البرودوي، كيكون التدهور ديال البرودوي. يعني كتكون لي فونت ولا رونتابيليتي ماشي كتنقص لينا، وحتى لا كونكورونس ما كتكونش. دونك هنايا شنو هو الحل ديال الماركتينغ؟ هو خصنا نغومبلاسي هذا البرودوي بواحد لو برودوي اللي هو بلي انوفون، يعني واحد البرودوي اللي يكون احسن منه، في دي زوبسيون احسن منه. دونك هذا هو ليكسبليكاسيون ديال البرودوي. نتمنى انكم فهمتوا هاد ليكسبليكاسيون هادي. ان شاء الله في الفيديو المقبل غنكمل لكم لي بوليتيك اللي بقاو لنا في ال4 بي اللي هما لي بري، البلاص اي لا بروموسيون.